هو هلا على اي موضوع ثاني. يا عمر يا عمر يا عمر اليمني على المجتمع الدولي العام يعني مصالح. شد اللوحة قليل. وأن يتم رصد وتوثيق الجرائم التي ارتكبتها وما زالت ترتكبها وتقديم رموزها للقضاء الدولي. المجد للحرية، الفناء للإرهاب والتطرف والقرصنة. شكرا جزيل لقوات التحالف بقيادة المملكة العربية السعودية والإمارات العربية المتحدة. تحية. استغل الحركة استغل الحركة. أنا أقل محرر